شو علاقة الماسونية بالدجال؟ وهل الماسونية هي فعلا الدجال؟ ولا هذا تفسير صحيح جزئيا، ولكن للموضوع حقيقة أعمق من هيك؟ مرة جديدة برحب فيكم بهالحلقة من سلسلة مأدبة الرب، اللي رح نكمل فيها التحري حول الدجال، ورح نكشف فيها دلالة علاقة الماسونية بالدجال. ما من نبي إلا وقد حذر أمته الدجال، وأنا أحذركم الدجال بتحذير لم يحذره نبي، إنه أعور مكتوب بين عينيه كافر، يقرأه الكاتب وغير الكاتب. قبل ما نحكي عن العلاقة بين الدجال والماسونية، لابد نذكر للي ما بيعرف وللي بيعرف عن الماسونية نبذة عنهم. بالعام 1118 ضمن إحدى الحملات الصليبية، في مجموعة من الجنود الفرنسيين المتأثرين بالتراث اليهودي اجوا على الأراضي المقدسة بفلسطين يدوروا على كتب سحر بيعتبروا إنها كتب سليمان عليه السلام. هاي المجموعة بعد ما رجعت لفرنسا، اللي سمت نفسها بالمناسبة حركة فرسان الهيكل، استمرت بفرنسا أقل من 200 سنة. قدرت خلاله تصنع لنفسها نفوذ قوي جدا بالتعاون مع اليهود اللي كانوا أساسا أقوياء بفرنسا. عم نحكي الأمر اللي أدى أنه الملك فيليب نفسه خاف منهم وشعر بتهديد حقيقي من وراهم، وأعلن حظر حركتهم ومحاربتها، وأعلن نفي اليهود عن فرنسا اللي بقيوا منفيين إلى ما بعد عهد. طبعا حركة فرسان الهيكل صنعت لنفسها تنظيمات سرية بفرنسا وخارج فرنسا بالتعاون مع بعض أثرياء اليهود المنفيين من فرنسا، بهدف الإطاحة بالملك فيليب والاستحواذ على أكبر نفوذ مالي وسياسي وديني وإعلامي ممكن بجميع أنحاء أوروبا. طبعا لما نحكي نفوذ إعلامي، يعني الإعلام بهذاك الوقت عم نحكي عن كتاب، مفكرين، شعراء. وهالشي بالمناسبة اللي بيفسر ظهور كثير من الفلاسفة والشعراء بالقرن الرابع عشر اللي ركزوا بكتاباتهم على الطعن بالذات الإلهية والطعن بالأنبياء والكتب السماوية والأمور هاي طبعا مو عفوية. مثل ما اليوم بنشوف التركيز الإعلامي على نشر الشذوذ الجنسي مثلا، وهذا واضح أنه مو عفوي، وطبعا يعني واضح من وراهم. بالتالي التنظيمات السرية مثل الماسون الأحرار مثلا، اللي تعني البناؤون الأحرار، وهالشي بيرمز لرغبتهم ببناء هيكل سليمان وجعله معبد شيطاني تحدي إبليسي للذات الإلهية. أو مثل مثلا الإليموناتي المتنورين، اللي بيعتبروا إنه إبليس هو اللي نورهم، هو اللي فتح لهم أعينهم. عموما هدول التنظيمات فعليا بيعبدوا إبليس وبيقدسوه وبيشاركوه الرغبة في تحدي الله عز وجل، يعني كرها وحقدا. ولكن الملفت عند هدول التنظيمات على اختلاف مسمياتهم هي رمزية العين اللي موجودة بشعاراتهم. وإذا منلاحظ التشابه الكبير بين شعار محفل الماسون الأحرار وبين الختم الأمريكي العظيم مثل ما بسموه، اللي حتى منلاقي حروف كلمة ميسن موزعة على شكل النجمة السداسية اللي بسموها نجمة داوود أو نجمة ختم سليمان أو خاتم سليمان، اللي سبق وذكرنا بحلقة الدابة. إضافة لكلمة لاتينية على الراية اللي بأسفل الشعار، وهي نوفوس أوردو سيكلوروم، ما يعني نظام عالمي جديد، وبنفس الوقت بتنفهم بمعنى نظام دنيوي جديد طبعا، والكفر وراء القصد. ولكن هي العين شو معناها؟ هلأ المشهور على ألسن الناس إنه هن بيستنوا الدجال وكونوا أعور، يعني هذا رمزه. ولكن الواقع إنه هن عمرهم ما ذكروا الدجال. ما بعرف إذا بيعتبروه أعور أصلا ولا لا، لأنه
يعني هذا الشيء مذكور تحديدا وحصرا يعني بالدين الإسلامي. ولكن رمزية العين تشير إلى علاقة عالم الروح بعالم الجسد بالنسبة لهم، يعني تعبير عنه. كذلك هي نفسها رمزية الفرجار والمثلث اللي موجود على شعار المحفل الماسوني ماسون الأحرار. كون الدائرة بالحضارات السابقة تعتبر رمز العالم الروحي، والمربع رمز العالم الحسي عموما أو رمز الجسد البشري بشكل خاص. والفرجار طبعا هو أداة لرسم الدوائر مثل ما المثلث أداة لرسم المربعات. فعلاقة الروح بالجسد بيعتبروا أنه من خلال فهمها بيتحرروا من أسر العالم الحسي، إضافة لكونهم هن بيعتبروا حالهم صلة الوصل بين العالم الروحي والعالم الحسي. ونقطة التقاء الجسد بالروح عند الإنسان بالنسبة لهم وبالنسبة لكثير من الحضارات القديمة هي الغدة الصنوبرية، ويعبر عنها بمسميات مختلفة بين مختلف الحضارات. مثلا الهنود بيوصفوها أنها هي الشاكرا الخاصة بالبصيرة. للي بيعرف باليوغا والأمور هاي بيعرف مصطلح الشاكرا. ولكن من بين المسميات الشائعة جدا بين مختلف الحضارات اللي يعني يعتبر يعني متعارف عليه هي العين الثالثة. الغدة الصنوبرية تسمى العين الثالثة، ومن هون رمزية اعتبارها مرتبطة بالحكمة وبالبصيرة، وكونها تعتبر علاقة الروح بالجسد. يعني من هون طلعت رمزية العين بالنسبة للماسونية. شو هي الغدة الصنوبرية؟ وهي نقطة على فكرة كتير مهمة لنفهم حقيقة الدجال والدلالة على ارتباطه بالماسونية. الغدة الصنوبرية هي من الناحية العلمية طبعا غدة مسؤولة عن تنظيم نوم الإنسان، أو ما يعرف بالساعة البيولوجية. إذا بدنا نحكي من ناحية طبية هي لا أكثر ولا أقل. ولكن طبعا هذا ممكن يفسر اعتبارها حلقة الوصل بين الروح والجسد عند الحضارات، يعني ارتباطها بالنوم وعالم الرؤية، يعني بالإضافة لتشبيه النوم بالموت يعني أو الموت المؤقت. هلا شكل الغدة الصنوبرية بيشبه عنبة صغيرة، وهاي العنبة الصغيرة محاطة بماء وسوائل من كل الجهات، طبعا يعني إلا من جهة العرق اللي طالعة منه. ولكن الملفت جدا أنه الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم لما وصف لنا عين الدجال قال كأن عينه عنبة طافية. والطافية غير منطفئة. يعني الشائع عند الناس أنه عينه مطفية بمعنى أنه ما بيشوف فيها، ولكن كلمة طافية يعني تطفو، واللي يطفو لابد يطفو في ماء أو في سائل. ممكن حدا يفسر لي كيف ممكن عين، يعني سواء بالجبين بالوجه وين ما بدكم، كيف ممكن إنها تطفو بماء أو بسائل إذا كانت عين خارجية؟ طيب الحديث الثاني شو بيقول؟ بيقول عينه كأنها كوكب دري. يعني الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم وصف لنا الشعار اللي هن متخذينه بالطريقة اللي هن مصورينها، ووصف لنا المعنى الرمزي المقصود من الشعار، وخبرنا عن كلمة كافر أو كفر أو كفر مثل ما بعض الروايات بتقراها، اللي لا هي مكتوبة ولا هي مجازية. كونه يعني بيقراها المؤمن حتى لو ما بيعرف يقرأ. طبعا الرسول صلى الله عليه وسلم يعني ما عم يخبرنا عن سحر وخزعبلات والامور هاي والعياذ بالله. ما عم يقلنا والله الكلمه تتراءى للبعض ولا تتراءى، يعني مو هذا التخيل اللي عند الناس
الرسول صلى الله عليه وسلم عم يحكي عن معاني أبعد، بس نحن بدنا نفكر ببعض العمق لنفهم كلام. آه، بالإضافة لكل اللي ذكرناه، الحديث اللي بدأنا فيه الحلقة بيوصف بشكل شكلي شوي، بيوصف شكل هذا الهرم اللي هو شبه مكتمل، وما بيكتمل إلا بالعين اللي هي أساس الرمزية. ما من نبي إلا وقد حذر أمته الدجال، وأنا أحذركم الدجال بتحذير لم يحذره نبي. يعني وكأنه الحديث عم يقول إنه الأنبياء السابقين حذروا بشكل شبه مكتمل، والجزئية اللي باقية اللي خبرنا إياها الرسول صلى الله عليه وسلم هي الجزئية المتعلقة برمزيته اللي هي العين. ولحتى نقدر نشوف الصورة الكاملة لازم نعرف الأنبياء السابقين شو قالوا عنه. كون الرسول صلى الله عليه وسلم خبرنا موضوع العين، وقالنا أنه الأنبياء السابقين ما قالوا لكم هاي الجزئية، فبالتالي بقية الصورة لازم لحتى نقدر نشوفها كصورة كاملة لازم نعرف الأنبياء السابقين شو قالوا عن الدجال. وهذا طبعا يلي رح نبدأ نكشفه إن شاء الله بالحلقة الجاية. انظر.